okay، جينا على غير محل، عم نشوف هون موديلات، بس انا من نظرتي يعني شايفه لا لا، مو مو شيء نحن بدنا اياه بصراحة. بصي. اول شغله صغار طقومه، ثاني شغله الموديلات. ما فرجيني هاد، لا صغير والموديل عادي جدا. ما حبيت، لا. من اول ما دخلنا شفنا لا لا. okay، في محل جنبه، خلينا نشوف. هلا انا من هون بالعادة باخذ قصص للمطبخ، صمديات. هاد ايه ماشي بشكل رهيب. هي عندهم ببلاش، بس حبيبي quality. على فكرة لا، تعال شوفوا، مريح مريح مريح. لا quality غير، انا شايفك، انا بعرف. ممكن القماشة بتختلف كذا، بس انه المصنعية لا، كل شيء. لا اكيد. هن حبيبي لقول لك شغله، هن بيقلدوا. بعرف هذا الشيء. style اوروبي، بيوصل بس عم بياخذوا الموديل بيعملوا نفسه. انا شفتي عم بتطلع على الزوايا، الخياطة وهيك كلها. هلا ايه، خياطة غير. شوفوا هيك شيء كمان، لا نفس هذاك، قريب كثير عليه. ريتشو، خلينا نطلع ما نضيع وقت، لانه ريتشو اليوم بده يروح بكير وما راح اخره انا. هلا ضل عندنا اخر محل وبعدها خلص عن جد راح اعتمد. طبعا احنا اخذين ارقام الكل، الموديلات اللي عاجبيننا اخذين الارقام. هلا تخيلي الموديل اللي عاجبك تروحي وما تلاقي منه، انبسطي بهالدوار هاي. لا حبيبي، في ليش هيك عم تعمل؟ هاي المرة أنا صرت غراب. هاتي انسي. يعني قال لكم شغله، سعره هذاك 2200 درهم، 2400 درهم، يعني بعد discount صار 2200 درهم. شو اسمه؟ لا بس ليش بدنا نمشي؟ خليني خبر. قصدي الكرسي نفس هذا الموديل اللي عاجبنا، شفنا منه صرنا ثلاث محل. تخيلوا من ال 2400 درهم او 2200 درهم لل 800 درهم تقريبا. قديش فرق بالسعر؟ بس ال quality، لا القعدة، لا السفنج ولا الخياطة، حتى الخياطة الحراف هيك كلها هيك كلها هيك. هذا ايه؟ هذاك مرسوم رسم اخي، ال quality مختلف، القماشه غير. بس اللي شفناه بشهر 300، لا كمان منيح. لا حبيبي. والله منيح. والله كل مصنع بيخففوا ال quality وكذا وبيرخصوا بالسعر ليبيعوا نفس الموديل. اللي بيشتغل بهذا المجال بيفهم علي شو. طبعا فهمان. بيشوفوا الموديل مثلا، لنفترض سعره عند Home Center او عند ايكيا مثلا، سعره لنفترض 3000، بيروح بيعمل نفسه copy عنه بالشكل بس مو بال quality. ايه انه الموديل يعني انه okay. بالموديل وهاي، وبكسر بالسعر، بحرقه بيعمله هلا نحن اللي شفناه. فبيجي الغشيم بيتقبع فيه عن جد. نحن من كثر ما بدلنا صار عندنا خبره. حبيبي هي امور الشغل والهي بفهم فيها انا تماما. هذا المحل الموديل اللي شفناه اول مرة الكحلي لكم اياه بسيتي سنتر الزاهي شفناه، وشفنا موديلات، شفتوا اخر موديلين صورت لكم اياهم امبارح، تتذكروا كان اخر محل رحنا عليه. يعني في شيء عجبنا هنيك، وفي شيء حول الامارات، وفي مكان، في شيء 4 اماكن. ايوه. النوش عاجبه من كل مكان موديل. تمام. هلا هذا اخر محل راح نفوت عليه، اخر محل، وتختار هي، انا ما دخلني. خلصنا، خلصوا، ما ضل، ما ضل اسافرك من البلد والله ما بعرف. لا ما ضل، تفضلي. خلص بس يعني خلص اخذين ارقام، انه مشان اذا اعتمدنا انه بس ندق نركز على الطقم، وصي عليك كرمال يوصل بكير، لانه اغلبيتهم على اقل شيء يوم هي اذا السريع، عرفت كيف؟ تعالوا نشوف شو في. تعال تعال شوف شوف. سبقني ريتشو اول مرة، ما له بالعادة عم شوف هذا الموديل هيك ما بيناسب. طلع موديل الطاولة. هلا على فكرة انا okay عم دور على كنب، عم دور على طاولات كمان. صرت افهمك تماما، صرت افهمك تماما. فرجيني هال لا عريض. صرت افهمك حياتي، بفهم انا خيالك صار. حبيبي خيالنا بطل. انت عم تطلع مثلي انه مو بس على الطاولة، عم شوف كنبايات، مو عم شوف كمان طاولات مشان انه نحفظ اشكالهم. انه اكيد بدنا رح غير الطعم، اكيد رح نجيب طاولة جديدة. شو هاد؟ اللون، اللون حبيبي. طلع حبيبي عندهم شو اسمه دوبشان تقسيم. okay لا حبيبي دخلت لجوا. طلع لوين؟ روحي. شوفوا ريتشو حاط عينه على هاي الطاولة بده ياخذها. شوفوا بتصير كذا شيء. هلا هيك وبتصير هلا عرفتها. okay هاي لعبتنا في كهرباء. فيها power. مشان ال power. عشان الهواء. نعم نعم. كانت تنس طاولة. هاي كمان حلوة. هاي كثير بحب هاي اللعبة أنا. صرنا طاولة أكل. صارت طاولة أكل إذا بدكم برا خارجية بتصير. حبيت. عن جد حلوة. خارجية؟ برا غير مو بالبيت هاي. بتتحمل هاي أمور. ايه ايه بتتحمل خارجي عادي، بس انه تتغطى يعني. بس تضغط يبقى في مشمع، بس في مشمع بتغطيها. هي ليش لا، مو غلط. لا لا بدي اخذها حاط، انا شفت عن دور جد؟ عليها، بس بدي اشوف هون عندهم. انا بعرف في هون منهم بينحطوا طابات البلياردو، شايفة؟ ايوه. هون هيك. انا شايفه منهم اكبر بينحطوا بالبيت، مثلا بيكون الفيلا كبيرة، صالونها اكبر، عرفتوا كيف؟ او بقصر مثلا، بس كثير هاي صغيرة، هي الاساسية بتجي اكبر من هيك، عم يحكي لنا ريتشو، بس انه والله بتصير كذا شيء. وزنها ثقيلة مزبوط، ما أنا خسعه يعني. والله على فكرة من مكان لمكان بتختلف، بس انا كثير حبيت. فرجيني شو سعرها؟ والله هلك مو شفناها كمان بصالة. بيجي معها كل الاغراض. طبعا. بس هو شكلك بس على شوف في منها ثاني ولا لا؟ شوف لي منها وخلينا نشوف. نلعب فيها بالحديقه كثير. على بتعرفي فكرة وين بتكون هاي؟ وين؟ ضمن حطها المسبح؟ جنب المسبح بهذيك الاتجاه. والله عن جد نتسلى خيرات الله، عن جد بدل ما نضل نروح ندفع بال شو اسمه صالة الالعاب. انا حبيبتي رايح اعمل الواجب، لا تلحقيني. تعال نشوف لنا الاشكال. عن جد والله احسن ما نروح على صالة الالعاب نلعب فيها، فيها كذا لعبة، لانه والله خاصة هاي لعبة تبعيد الهوا نحن بنعشق انا وريتشو. شو هدول كمان المحسنين؟ شو هاي بيد تعليقة يعني للمفاتيح، بنحط هيك قصص؟ شو هاي وضعها؟ شو هذا؟ okay لو باخذ رفوف طلع في عنا هيك شيء بس بلا الخشبي، في غير اشياء مشان او هيك. لا هذا مو طويل ولا هنا حاطين كذا وحده. للمطبخ بدي اخذ شيء. شوفوا في عنا هي، شوفوا وكثير خص عليه هيك، ما انا مثبت حتى هيك. بس شو رايكم في هيك؟ هاي الاربعة بس شلون بدي ثبت، شلون بدي اعملهم على حياة بدي اياها على الارض، مو وحده هيك بالطول، فهمتوا علي؟ خلينا نشوف اذا في اشكال. لا هون في لوحات مرايا. شوفوا هلا الطقومة والله هن في طقمين محتارة بيناتهم، هن بالخمسة محتارة بين طقمين. إذا هون ما لقيت شي عجبني خلص يعني حاعتمد على واحد منهم. فكرة من هون أخذنا كنباية ريتشو، شوفوا نفس هاي بس أنا أخذت رمادي وأبيض. هي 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 تماما. هذا آخر محل جايين عليه، ما بقى ما عاد أخذه ولا على مكان. أخذتها عند على أوروبا، أخذتها على محلات أوروبية امبارح. تفضلي هذا آخر محل. هلا نعنوش عم تصور عندها صلة، أنا غبت عنكم هون تعبت خلص هي بتصور لكم. جايين نشوف هون آخر مكان، وفي 3 أو 4 محلات أماكن يعني ننوش عاجبين الموديلات، فراح تاخذ قرار بواحد منهم. شوفوا وين راحت هلا، راح تاخذ قرار هدول كمان بدهم. هاي طويلة، هاي بتتطول. ايه ايه، لا بتتطول هاي؟ ايه بتتطول. خليها بايدك من هلا رح تنسيها. لا okay بدك هيك تصاصات او شيء؟ لا لا عندي. في هاي اخذنا منها امبارح، اخذنا مزبوط. كني نفس المحل نحن جايين عليه. هاي للغبرة ولا لشو هاي؟ التوتر، التوتر واضح، التوتر من النوش قد ما فتلتني. okay اثبتي، okay ثبتي، okay شو؟ يعني بشوفه بس. طيب هاي مشان ما تنسيها، ما تنسيها، خدي لك تنتين منهم. خدي بتهروا كثير عنا واجهات كثيرة. والله حيو والله ابو الريتش حاطه براسه. وين رحت؟ بدك ما طلبتها هلا عم نشوف لنا وين فيه. انا بس قديش بدها كم يوم لتيجي؟ يا عيني عليك يا حبيبي. حبيبي انا جيت لهون هذاك القسم ما شفت شيء. يكون في شيء، نحن دائما يكون في شيء ممتع، في شيء هيك طبعاً تتسلى يغير فيه، جو، يغير يتسلى. كذا، ما بتمل، ما بيصير الملل، بصير الواحد تتعب نفسيا. تعال نشوف. بس عم تطلع على الجيم، تنزل تعمل رياضة تحت، تتسبح كذا، في فعاليات كثيرة بالبيت. على فكرة بيتنا عاملين فيه فعاليات مثل لسه في، لسه ما خلص، في قصص كثير لسه ما عملتها. بدي اعمل لهم ملعب football للاولاد، بدي اعمل لهم، فينا كمان بنفس المكان غير الملعب انه تعمل شيء تنس و basketball كمان. تنس، sorry، basketball عفوا. تنس كمان بصير، تنس الكبيرة. ايه بصير، بصير ايه، مشان نكسر، نسكت السكوت، مشان نكسر ازاز الجيران تبعوتنا. okay تعال شوف هذا الطقم، بس اللون وصغير. احنا في موجود يعني ابو ظبي. اوه ابو ظبي هلا بيشحن. هاي الطاولة بدي افاجئ الاولاد فيها هاي، ومنه نحن كمان بنلعب يعني، شو بس الاولاد يعني بنلعب بلياردو. فيها اربع لعب، لا فيها ثلاث لعب وفيها الرابعة اللي هي بتصير طاولة طعام. شفت الفيديو تبعها هلا عند منوش، فتحوا كان عم صور عند من. ممكن فيديو please، فيديو فيديو please، فيديو فيديو ما في. ما في كان مع شو اسمه، في واحد ورجانا الفيديو تبعه. تجي طاولة بلياردو مع هاي، شو كان اسمها؟ تابع راح اسمها، عرفتوها؟ مثل التنس بس انه على medium، على صغير يعني. وفيها كمان هاي اللي بيجي فيها power، بيجي فيها الهواء، عرفتوا اللي بنلعبها انا وننوش، بتحطوا هيك، تمسك هيك في شغله هون وبصير تضرب هيك، عرفتوا؟ فيها ثلاث لعب هدول، وفيها بتصير طاولة طعام، يعني ممتعة جدا. هاي شفتوها؟ هاي عرفتوها؟ من هون بيطلع هواء من هدول البخاويش. ايوه شوفي بتفوت من هون هيك مثل جاي مثل الدائرة، مثل الصحن الصغير، بفوت هون. في air base يعني هذا في power هواء. هاي. okay معلوم. فيها ثلاث لعب بجننوا. هاي ممتعة جدا هاي اللعبة. هاي شو كان اسمها هاي؟ table tennis يعني. ها؟ table tennis. double tennis. double tennis؟ yeah. فهي ممتعة جدا اللعبة هاي. انا وننوش دائما بنقتل بعض عليها، كل ما بنلعب بنتخانق ونرجع على البيت. بدل ما نروح على صالة الالعاب خلص نحن نجيب الالعاب. ايه ايه فيها ثلاثة، فيها أربعة بواحد، كلهم بيطاولوا، بعدين بتصير طاولة صفر. هلا هو قلبها من هون كمان. وينها؟ لا رجع على البلياردو. وين المكان هذا؟ حبيبي هاي هذا يجي فوق. هاي هي فوق. هاي بتيجي بتحطها فوق، هي نفسها بتحط عليها غطا بصير لنا. تمام تمام، بدي اجيب منها على البيت مفاجئ. هلا ما تقولي لهم شيء، بنجيبها ومصورتهم هيك فيديو ردة فعلهم وكيف عم يلعبوا، يعني فيديو بيطلع كتير حلو وممتع عن جد. رح جيبها وبتاع هيك، الواحد بيمل بيطلع، وكلها رياضة. طيب البلياردو على فكرة كتير شغل، البلياردو هون شغلة ما انا بال يعني بالذكاء، وكمان هديك نفس الشيء، يعني فيها تحريك للجسم طبعاً. كمان، يعني رياضة حلوة. okay ايمتى فيك تجيبها هاي؟ خليني اشوف ايمتى بيقدر يعمل لي اياها، لانه منباعين ما شاء الله طاروا طاروا. ايمتى فينا نجيبها هاي؟ اذا كنا عم نحكي check please، سوي check.